Salam alaikum, إذا نكملوا les exercices اللي كاينين في هذا الدرس الشيمي le suivi temporel d'une transformation chimique et la vitesse de réaction وندوزو l'exercice 2. بالنسبه لهذا l'exercice راه تحط في l'examen national 2011 واللي غادي ندرسوا فيه le suivi temporel d'une transformation chimique par mesure de pression. Alors on modélise la réaction du zinc avec une solution d'acide sulfurique par l'équation chimique suivante. يعني هنا عطاونا l'équation de la réaction اللي كتوقع ما بين لو زنك وما بين لي زيون اوكسونيوم اللي كاينين في هاد لا سوليوشن. يعني هاد لي زيون هادو ما كيشاركوش في هاد لا رياكسيون، يعني كنقولوا سو سون دي زيون سبيكتاتور. عطاونا لي برودوي دو لا رياكسيون، يعني غينتج على هاد لا رياكسيون لي زيون دو زنك وواحد لو غاز اللي هو لو ديهيدروجين وبطبيعه الحال لو. Alors pour étudier la cinétique de cette réaction, on introduit dans un ballon de volume constant V est égal à 1 litre, une quantité de masse 0,6 g de poudre de zinc, et on y verse à l'instant T est égal à 0, un volume VA est égal à 75 ml de la solution aqueuse d'acide sulfurique de concentration en ion oxonium 0,4 mol par litre. Alors on mesure la pression P à l'intérieur du ballon à chaque instant à l'aide d'un capteur de pression. يعني هنا في هاد l'expérience كيكون عندنا لو زنك لا بودر دو زنك كنزيدو عليها لاسيد سولفوريك وكنسدو هاد لو بالون بطبيعه الحال باش ما يضيعناش هاد لو غاز اللي كينتج على هاد لا رياكسيون، وكنحسبوا لا بريسيون يعني لا بريسيون اللي كاينه في وسط هاد لو بالون à chaque instant à l'aide d'un capteur de pression. بالنسبه لكيسيون 1 طلبوا منا اننا نكملوا هاد لو طابلو دافونسمون. À l'état initial, عطاونا la quantité de matière, هذه c'est la quantité de matière initiale ديال le zinc. هذه c'est la quantité de matière initiale ديال les ions oxonium. إذا بالنسبة les quantités de matière ديال les produits Zn2+ و H2 زيرو، يعني مازال ما بداو ينتجوا لنا هاد les produits، مازال ما بداو يتكونوا. بالنسبة l'état intermédiaire، إذا هاد la quantité initiale ديال Zn غادي تنقص منها واحد la quantité c'est moins x. حتى هادي غادي تنقص منها واحد لا كونتيتي لوغ Na3 او بلس غتنقص منها واحد لا كونتيتي دو 2x، يعني كنستعملوا هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك. بالنسبه ل Zn2+ غادي تكون واحد لا كونتيتي دو x، وبالنسبه ل H2 غادي تكون واحد لا كونتيتي x. وبالنسبه ليتا فينال يعني كيكون لافونسمون ماكسيمال، الوغ غادي نعوضوا هاد x ب x max. دو كالكولي هاد لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال. بالنسبة la quantité de matière de H3 au plus, alors la quantité de matière c'est la concentration fois le volume, alors c'est la concentration effective ديال H3 au plus fois le volume VA. إذا غنعوضو غنلقاو شحال la quantité de matière. بالنسبة ل Zn la quantité de matière initiale عطاونا la masse، وكنعرفوا بأن la quantité de matière c'est la masse divisée par la masse molaire، عطاونا شحال la masse molaire، إذا غادي نحسبو غنلقاو شحال la quantité de matière في l'état initial. Alors 3 déterminer le réactif limitant et déduire l'avancement maximal de la réaction. إذا هنا غادي نستعملو le tableau d'avancement، كنحطو deux hypothèses. إلا كان Zn هو le réactif limitant يعني la quantité de matière ديالو في l'état final est égal 0، كنحسبو من هنا شحال هي x max في هذه الحالة، كنلقاو la valeur. دوزو l'hypothèse الثانية كنقولوا بأن H3+ هو le réactif limitant، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليتا فينال ايغال 0، كنجبدو مع هاد الحاله شحال هي x ماكس، كنقارنوا ما بين لي دو فالور، كناخذوا لا فالور لا بلو بوتيت. اذا لا فالور لا بلو بوتيت هي هادي، وبالتالي لو رياكتيف ليميتون هو لو زنك. l'avancement maximal هو 9,17 fois 10 à la puissance moins 3 mol. بالنسبه لو رياكتيف ليميتون راه ماشي ضروري نستعملوا لو طابلو دافونسمون، يعني الا كنا راسمينو مزيان نستعملوه، ولكن الا ما كناش راسمين هاد لو طابلو دافونسمون راه ماشي ضروري نرسموه غير باش نعرفوا لو رياكتيف ليميتون. نقدروا نعرفوا هاد لو رياكتيف ليميتون غير من هاد ليكواسيون هادي. اللي مهم هي تكون واحد ليكواسيون ايكيليبري، يعني يكونوا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك يكونوا صحاح، وبالتالي كنقارنوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال Zn، يعني لا كونتيتي دو ماتيير دو Zn ديفيزي بار هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك اللي هو 1 مع لا كونتيتي دو ماتيير ديال H3 او بلس ديفيزي بار لو كوفيسيون ستوكيومتريك اللي هو 2، يعني غادي نقارنوا هاد لا فالور مع هادي، لان الا كانوا متساويين كيعني بان غادي يتسالاو بجوج في نفس الوقت. الا كانت واحد لا فالور صغيره من الاخرى، يعني الا كانت هذه لقيناها صغيره
يعني راه هاد زد ان هو لو رياكتيف ليميتون، هو اللي غادي يتسالى الاول. والعكس الا لقينا هاد لا فالور هي اللي صغيره يعني اش 3 بلس هو لو رياكتيف ليميتون. هو هادشي النيت اللي كنديرو بلو طابلو دافونس. كيسيون 4. Par application de la loi des gaz parfaits et à l'aide du tableau descriptif précédent, établir l'expression de l'avancement x de t de la réaction à l'instant t en fonction de R, T, V et delta P, avec delta P est égal P moins P0. Et la pression P0, c'est la pression initiale mesurée à l'instant T0 est égal 0, et P la pression mesurée à l'instant T. نرجعو دابا l'expérience باش نفهمو. يعني à T est égal 0. مازال ما بدات لا رياكسيون. اذا هاد لو كابتور دو بريسيون غيعطيني لا فالور دو بريسيون اللي كاين في وسط هاد لو بالون اللي يعني لا بريسيون دو لير. اذا سي بي 0 ا لانستون تي. يعني هاد لا بريسيون اللي غادي يعطيه لي لو كابتور دو بريسيون، هاد لا بريسيون هذا سي لا بريسيون بي 0 بلس لا بريسيون دو H2. يعني هنا بدا كيتكون هاد لو غاز دو ديهيدروجين، وبالتالي لا بريسيون غادي تزاد اللي هي لا بريسيون في الاول زائد لا بريسيون اللي كيعطيه لنا هاد لو غاز. نرجعو دابا لا لوا دي غاز بارفي ونطبقوه بالنسبه لو غاز دو ديهيدروجين. يعني بي في ايغال ان ار تي. بالنسبه لبي سي لا بريسيون دو H2، بالنسبه لان سي لا كونتيتي دو ماتيير دو H2. Et d'après le tableau d'avancement شنو لقينا؟ بان هاد لا كونتيتي دو ماتيير اللي غادي تكون ديال H2 فواحد لانستون تي هي هاد لافونسمون x. اذا غادي نعوضو هنايا هاد لا كونتيتي دو ماتيير دو H2 باغ x، وغنلقى هاد ليكواسيون هادي. نرجعو دابا ليطا انيسيال ا تي ايغال 0. قلنا لا بريسيون في هاد الحاله اللي غيعطيه لي لو كابتور دو بريسيون هو بي 0، وفي لانستون تي P est égal à la pression de H2 plus P0. يعني هاد P la pression de H2 هي P moins P0. وما قالوا لنا بأن P moins P0 هي اللي رمزوا لها بدلتا P. يعني la pression de H2 في هاد l'équation غادي نعوضوها بدلتا P. شنو غادي نلقاو؟ بأن دلتا P fois le volume est égal X fois R fois T. إذا غادي نجبدو من هنا شحال X est égal delta P fois V divisé par RT. Alors 5 soit delta P max est égal P max moins P0, la variation maximale de la pression, et X max l'avancement maximal de la réaction. Montrer la relation. يعني خصنا نتوصلوا لهاد la relation هادي. Alors حنا ديجا لقينا شحال هي X de T. يعني هنايا نقدروا نديرو هنا X de T فواحد l'instant T est égal delta P fois V divisé par RT. إذا إلا كانت هاد X خدات لا فالور ماكسيمال ديالها، اذا حتى لا بريسيون راه غادي يكون عنده واحد لا فالور ماكسيمال. ان لا كونتيتي دو ماتيير في هذه الحاله غادي تكون ماكسيمال ديال H2 ديال هاد لو غاز اللي كيرفع لنا من هاد الضغط هذا. اذا في هذه الحاله غادي نعوضوا هاد X بإكس ماكس ودلتا بي بدلتا بي ماكس، لان هادو هما اللي كيتبدلوا. الا كانت X خدات لا فالور ماكسيمال راه حتى دلتا بي غادي تاخذ لا فالور ماكسيمال. اما هادو ما كيتغيروش. بالنسبه لو فوليوم راه كونستون، لان عندنا هنايا هاد لو بالون راه حنا سادينها، يعني لو فوليوم اللي غادي تكون راه كونستون. بالنسبه لار هادي سي لا كونستون دي غاز بارفي، يعني ما كتبدلش. بالنسبه لا تمبيراتور يعني راه عطاونا هنايا بان كنخدموا بواحد لا تمبيراتور كونستونت دو 25 دوغري سيلسيوس. وبالتالي يعني فاش كنعوضوا كنلقاو هاد لي دو ريلاسيون، غادي نديروا هاد لا ريلاسيون هادي نقسموها على هاد لا ريلاسيون 3 باش ما يبقى لناش هاد لو فوليوم ار اي تي. اذا شنو غادي نلقاو؟ x divisé par x max est égal delta p divisé par delta p max، لان هادو غادي نختزلوا بهم، وبالتالي كنلقاو ليكسبرسيون ديال x de t est égal x max fois delta p divisé par delta p max. اذا بالنسبه لو طون دو ديمي رياكسيون قلنا هو لا دوري ولا لانستون اللي غادي يكون فيها لافونسمون هو لا موتي ديال لا فالور ماكسيمال ولا لا فالور فينال ديالو. اذا هنا فاش كنا كنخدموا باكس اون فونكسيون دو تي، دابا حنا كنخدموا بدلتا بي اون فونكسيون دو تي. يعني باش نجبدوه غرافيكومون حنا شفنا كيفاش نجبدوه مع هاد لو غراف اللي كيمثل لا فارياسيون دو اكس اون فونكسيون دو تي. يعني قلنا كنحددوا شحال هي اكس ماكس، كنقسموها على جوج، كنشوفوا فين كاينه هنايا، كنديروا هنايا لا بروجيكسيون باش نلقاو هاد لو طون دو ديمي رياكسيون. مي هنا عندنا دلتا بي اون فونكسيون دو تي، يعني خصنا نلقاو واحد ليكسبرسيون هنايا اون فونكسيون دو دلتا بي. اذا حنا كنعرفوا بان اكس دو تي راه لقينا ليكسبرسيون ديالها هنايا سي دلتا بي
fois V divisé par RT. يعني X هاد l'avancement في le temps de demi-réaction راه غادي يكون دلتا P في هاد le temps de demi-réaction fois V divisé par R fois T. وبالنسبة ل X max حتى هي لقينا l'expression ديالها en fonction de delta P max. إذا غادي نعوضو هاد X de T هنايا و X max بهاد l'expression ديالها. إذا شنو غادي نلقاو بأن delta P في le temps de demi-réaction est égal delta P max يعني la valeur maximale ديالو divisé par 2. وبالتالي دابا يمكننا نستعملو هاد لو غراف يعني بحال الطريقه اللي درنا بالنسبه ل x en fonction de t غادي ناخذوها حتى بالنسبه ل دلتا p en fonction de t. يعني غادي نشوفوا شحال لا فالور ماكسيمال دو دلتا p يعني غنحددوها من هنا. غادي نرسموا هاد لاسامبتوت ديال هاد لا كورب يعني المقارب. هذه هي لا فالور ماكسيمال نشوفوا شحال. اذا هنا باش نعرفوا هاد لي ديفيزيون قلنا كناخذوا يعني باش نعرفوا كل ديفيزيون صغيره شحال فيها من هكتو باسكال كناخذوا مثلا هاد دو ديفيزيون يعني 600 هكتو باسكال غنقسم منها 400 يعني هي 200 ونقسمها على لو نومبر ديال لي ديفيزيون اللي كاينين هنايا. اذا لو نومبر ديال لي ديفيزيون اللي ما بين 600 و 400 ولا مثلا ناخذوا ما بين 400 و 200 بحال يعني ما بين دو ديفيزيون اللي عندنا لي فالور ديالهم. إذا غادي نقسمو هاد 600 موان 400 ديفيزي باغ لو نومبر ديال لي ديفيزيون اللي هو 10. إذا غادي تعطينا سي 20 يعني كل ديفيزيون راه كتمثل لنا 20 هكتو باسكال. وبالتالي كنحسبوا هنايا شحال هاد لا ديفيزيون غنلقاو هي 740. إذا غادي نقسموها على 2 740 ديفيزي باغ 2 غادي تلقاو هي 370. إذا غادي نشوفوا هنايا فين جات 370 غادي نديرو لا بروجيكسيون على هاد لاكس ديال لو طون. عاوتاني هنايا باش نلقى كل ديفيزيون شحال فيها من مينوت غنشوفوا شحال ما بين 0.50 من ديفيزيون غادي نلقاو هي 10. غادي نديرو 50 ديفيزي باغ 10 اللي غادي تعطينا 5 يعني كل ديفيزيون راه كتمثل 5 مينوت. وبالتالي هنايا شحال غادي نلقاو غنلقاو سي 40 مينوت يعني لو طون دو دومي رياكسيون سي 40 مينوت. يعني باش نلقاو هاد لو طون دو دومي رياكسيون راه ما كنحتاجوش كاع اننا نرسمو لا طونجونت ديال لا كورب. اذا فوقاش كنرسمو لا طونجونت ونحسبو لو كوفيسيون ديريكتور الا بغينا نحسبو لا فيتيس فولوميك. اما الا بغينا نحسبو لو طون دو دومي رياكسيون يعني كنستعملو غير هاد لا كورب.